d'autres façons de se quitter. Quelques éclats de verre auraient peut-être pu nous aider. Dans ce silence amer, j'ai décidé de دي احلى مفاجاه حصلت لي في حياتي. لسه مفاجآت كتير. في ايه تاني؟ تخطط لايه؟ انت هتشوفي نفسك. نفسي ادخل جوه دماغك دي عشان اشوف جواها ايه. هيحصل شويه شويه. لا على طول. مره واحده كده. سمعتهاش كويس سمعتي